الثوب. اي. زين اطلع خليني اشوفه عليك. بعد قهوة بعد. طالع هاي ثوب، هاي ثوب احد يطلع فيه؟ تبيني اطلع قدام الناس تطنزون علي؟ ايش فيه؟ رجعتك 60 سنة ورا، ما في شيء. انا 50 سنة ما وصلت، رجعتني 60 سنة. طالعي البس لي ثوب حمر حمر، البس لي. شوف عود، صار لي اسبوعين قاعد اخيط في الثوب، الحين جاي تقول لي هو بعدل؟ ايش خلصتي؟ طلعي هات هذه اليد اطول من ذي اليد، وهي الخياط عوي. ها. وي ولا عوي ولا عوي، الا عيونك العويه. عيون العويه؟ طلعي هات. الحين انا بايلس، شلون ايلس؟ وشلون ايلس؟ طلعي. ايه هذا يبي له قعد زين عشان اقول لك اوقف اوقف. يبي له هالكثر بس شبر كذي اطوله لك، ما في شيء زينة. يعني انا ايلس في القهوة في الدكان هاللون؟ شوف عود، انت حين اطلع صدق ان ربعك كلهم بيغيرون منك. يغيرون؟ قولي يفطسون من الضحك، يتطنزون علي ما بيغيرون. هذا اللي يقول جزاك الخير سواد الوجه. انت ايش عرفك بالموضه؟ اي موضة؟ اي موضة بالله عليك؟ صدقتي موضة موضة، انا ايش عرفني بالموضه؟ ايش عرفني بالموضه؟ هذه فوضى، فوضى ذي. هاك يا ولك كل اللي يعافيك. هاي تبي تعرس؟ على تنازم فضلك بعد، بقصر لي انت قاعد تطنزين عليه، اهم بحفك بالتراب واقطرس على الحب. بس يبا تبي صدق؟ وايد حلو عليك. قولي له يفكر ان الثوب اللي خيطته له هو بزين. لا زين، اكيد زين. بس يما مو بكنا ذي نفنوف العتيج؟ واللي سلمت سكتي. اخ ردت نفانيفك تخيطينها لي البس، صدق ما تستعين على وجه مرة افخم بالملة ذي. بلاش انتي. ايش فيك انت صدق الصوب من هناك؟ لا ما في شيء، ما في شيء وعلا. افسخ الثوب عشان ترضى. لا لا لا. والله الناس غاية لا تدرك. الجاي.